طيب يا اخوان، هلا هذا التحدي ايش اللي حيكون؟ اذا بخسر بالتحدي لازم اعمل shout out ل 10 من ال comments اللي انتم كاتبينهم، اقرا 10 تعليقات، اذا خسرت لازم اقرا 10 تعليقات، خمس حبات ناجت وبرجر كاملة قبل ما ال spinner توقف. She say she love me for me, love me for me, love when I beat that. She say she وزن جميعا، كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ ما لازلين تفعلوا هناك؟ المهم يا اخوان، هنا عم ببلش ال vlog مكان ما خلصته امبارح بالضبط، واعطيكم دليل. شايفين هاي الحبة كانت لسه امبارح طالعه وهي نفسها، يعني نفس ال vlog. شفتوا عم اثبات، انا عمو الاثباتات. المهم يا اخوان، اليوم اغرب يوم بحياتي، عشان الصراحة ما بعرف ليه، بس كنت اعمل شوية اكشن، ما فيش اشي غريب، بس انه طلع وين واقف انا؟ لا لا لا، استنى شوي، ليش تكذب؟ ليه تكذب؟ هذا الحكي مش امبارح، هذا اول امبارح، خوت. ليه ليش الكذب؟ خلينا نشوف ايش في عنده كمان كذب، استنى. بس يا اخوان طلعوا المنظر، طلعوا المنظر يا زلمة. ايه ده؟ ايه ده يا عمي؟ بدي اصرخ. بعدين طلع هاي مسكاوي وهي قاعدة تصور بنتها، يا مسكننة يا مسكننة اكوجي كمان نانا. حمد، مش هاي كانت اغنية نسمعها واحنا صغار؟ اكوجي كوجي كوجي كمان نانا، يحبوا بيبي يحبوا لولو كمان داستر، ايش زي هيك صح؟ ايه طلع الحج هذا ولا ما هي كابسه شتاء. لا بمزح يا اخوان، اللي ما بيعرفون بتايوان الناس كثير بحط بيلبسوا بيمسكوا مظلات عشان يحموا جلدهم من الشمس. يا زلمة لا تكذب لا تكذب، هذا امبارح بضلك تكذب لي زلمة، هذا اول امبارح مش امبارح، ما انا عارف، انا انت انا وانا عارف انه هذا مش امبارح، هذا اول امبارح، كذوب لا تصدقوه هذا الولد. شوف شوف شوف. صحيح اللي شاف vlog امبارح انا عملت حادث بسيط وتكسرت وكل شيء. لا حول الله على هذا الولد، ولا بعرفش الا يكذب يا اخوان. بتخوت خوت اللي ما فهم هذا الحكي كان تبع اول امبارح، يوم ما انا صورت الفيديو تبع الفيديو تبع الرد على التعليقات ومش عارف ايش، فهذا الفيديو كان تبع اول امبارح. انا كنت مبلش vlog، بدي اسوي vlog، بعدين اجتني فكرة الرد على التعليقات فما كملت vlog، فهي بس فرجتكم شوي من اول امبارح. وهلا روحوا على ساجد في المستقبل، قصدي ساجد في الحاضر، يعني ساجد اليوم، كملوا هلا بتحضروا ال vlog الحقيقي. يلا هوب. وزين كسرت الكاميرا. وزين كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ الذين تفعلون ما لا كيف حالكم يا اخوان؟ شو اخباركم؟ احنا عشان بالسيارة فمش قادر ابقى ايدي، فانا قاعد هون. okay okay okay. وزين في ايه؟ بتعمل ايه بالبيت؟ يا اخوان نزلت اخوي وجبت البيت، يا اخوان عندي مشكلة، عندي مشكلة، okay؟ يا اخوان تقريبا صار لي اسبوعين مش عم بستعمل كمبيوتري، مش عارف ليه. هي رابع سلك، هلا رحت سلك كمان سلك HDMI بوصله بالشاشة تبعتي مش عم بزبط، ما بعرف ليش. المهم مش موضوع، انا صار لي اسبوعين قاعد بستعمل كمبيوتر اخوي وانا عم بزبط هذا مش عم بزبط. فالحل الوحيد انه اخوي بده يعطيني شاشة من عنده من الكمبيوتر، بدي اروح عنده هذا واخذ شاشة. انا بعرف كيف اشرح لكم الموضوع. ايش في شاشة؟ تحكي لنا يا زلمة الكمبيوتر مش راضي يشتغل. طيب وشو الحل؟ بدي اروح اخذ شاشة من اخوي. اوه عن جد؟ طب يلا، بس ليش قاعد هون تحكي معي؟ ما انا مش عم بحكي معك، انت عم تحكي معي. لا انا مش عم بحكي معك، انت بتحكي معي. ولك ما انت انا، كيف يعني انا عم بحكي مع انا وانت قاعد تحكي مع حالك؟ ايش قاعد بحكي مع حالي؟ مالك انجنيت ولا انا ايش قاعد بسوي؟ انا مش عارف ايش قاعد بسوي. يلا اخوان انا رايح عند اخوي وهلا بنشوف ايش بصير اليوم، شكله حيكون very غريب عشان من اوله غريب. let's go. وش اخوان يا سبحان الله كيف فت لهون؟ هيني وصلت عند اخوي، انتوا اللي شفتوه شفتوا اني كنت عند اخوي، بعدين هم ايش تبع شافوا؟ هم شافوني انا كنت عندك، بعدين رحت على البيت حكيت مع حالي شوي ورجعت لعندك. والله حياة اليوم interesting كثير، خلونا نشوف هسه شو بده يصير. وكده بنكون وصلنا على البيت، اي معي الشاشة هذه بدي اروح اجرب، خلنا اخلص الكلام ده عشان ممل وبرجع لكم. شوف شوف هذا ال transition هوب وشيل. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في حلقة جديدة من قناة ساجد production companies. اليوم أتينا لكم في تحدي جديد، تحدي ال fidget spinner، fidget spinner ضد الهمبرجر. مش عارف اشرح. مرحبا يا اخوان، كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ يبغى يطلع انفصام الشخصية كيف بتحول مرة واحدة، انا عادي امراض امراض. المهم يا اخوان اليوم رجعنا لكم في تحدي جديد، وهو vlog مع تحدي مع كل شيء يا عمي، انا كل انا كل شيء. high five حبيبي. المهم يا اخوان اليوم جيناكم تحدي، انا صدقك يا عمي كل حدا انا بشوفه على الانترنت بيعمل لي تحدي ال fidget spinner، انه اسرع fidget spinner، انه ابطا fidget spinner، فقلت يعني الكل بيعمل fidget spinner غير لا انا بدي اعمل fidget spinner، بس انا ايش؟ انا بتعرفوني يا عمي بتعرفوني انا فيديوهاتي غريبة، بس احكي اعمل شيء غريب زي. المهم يا اخوان انا صرت احكي التحدي هذا ممل، انو fidget spinner اسرع، انو fidget spinner ابطا، انا صرت احكي كيف نعمل تحدي interesting، كل حدا بيفرجيني انو spinner اسرع انو ابطا مش عارف ايش، انا صرت احكي no no stop it stop it right there your mother your mother ياكا. المهم يا اخوان اليوم في تحديين، هلا واحد هون بالسيارة والتحدي الثاني برا، حيكون في طخطخه وفتيش وموتورات ودنيا، بس هلا خلينا نخلص هذا بالاول. المهم التحدي الاول اليوم اسمه fidget spinner ضد ساجد برود، وهو ياكل همبرجر ولا جتسي. كل حد بيحكي عنه انه قديش بتطول وقديش oh my God بنام وبصحى ولساتها بتلف. اخوان احكي لكم معلومة شوي غريبة عني، انا في عندي هي مش عارف موهبة ام مرض، انا باكل كثير سريع، انه اسرع من الانسان الطبيعي. ولا اسمع ليكون انا بس فجعان اظن. المهم التحدي هو انه اخوي يضل يلفها زي هيك زي هيك، بعدين يترك، اشوف اذا بقدر اخلص 5 حبات ناجتس وبرجر كاملة قبل ما ال spinner توقف. وانت ما تعرف انا اكل سريع، انا اكلي سريع، انا احب اكلي والطعام الجميل. بعدين تذكرين قاعدة السرسريه، والله عيال ساجد برد، والله هاي التحديات الغبية انا ما بعملهاش بحياتي الطبيعية ترى، بس عشانكم محلاني وانا رايح اكل برجر واتسابق مع spinner. يلا 2 جو. I breathe you in now, you let it all out. No way to explain how you make me fall down. It ain't the same, no whispers allowed. All things have changed, I wish you would slow down. And I don't know what to say, you're taking control. Tell someone to light our fire, it's burning low. You've got the touch I crave, I need you to know. Tell me how to light our fire, it's burning low. It's burning low. وهيك انا بكون خلصت همبرجر وخمس حبات ناجتس. ساجد ضد spinner، والفائز هو فيجيت برود. فيجيت برودر. بس يا اخوان هيك انا بكون فزت ال fidget spinner في هذا التحدي اللي مالوش معنى، بس افرجيكم انه انا باكل كثير سريع. اسمع مش قادر اتنفس، رح اموت انا. المهم يا اخوان الفائز بهذا التحدي ساجد برود 1، fidget spinner 0. يلا على التحدي الثاني. حمد ايش قاعد تسوي؟ دخل وجهي بالعجل. دخل وجهك بالعجل؟ يا ساتر، كيف دخل وجهك بالعجل؟ المهم يا اخوان قاعدين بنجهز لكم تطلع منظرنا، بس حمود انت تخيلت حالك اخر الزمن تكون ماسك بلالين واقف طالع من الشغل مكذب على ال manager تبعي، كان رايح على البنك. يا باطل عرجال. هيك صفينا. المشكلة انا بحزن اكثر، انا لازم هلا اكون قاعد بلحق ورا البلالين وفجر فيهم. انا عرفت كيف. ايش؟ بزت هاي فوق العمود وبعدين بسحب البلالين سحب لفوق. لا يا زلمة. والله. يا اخوان هيا قاعدين بنجهز لكم التحدي، انتم خلال ثانيتين رح تكونوا قاعدين بتشوفوا ايش عم بيصير، فيلا. محمود احكي لنا ايش عم بيصير بحياتك انت حاليا ماسك بلالين؟ الله لا يعود عليك. الله لا يسلط عليك. يا اخوان هلا بتشوفوا ايش قاعد الاشياء الغريبة بتصير هلا. دقيق انا كل شوي بدي احكي لهم هلا، هلا هاي المرة جد هلا، يعني شوي وهلا. فبس يا اخوان لاي حد بيسالنا ايش بنسوي بحياتنا، هينا بنعلق بلالين. جاهز تنسجن حبيبي؟ ايه مش حنسجن يا زلمة، اخوي بحكي لي حنسجن عشان بالتحدي جزء منه لازم امسك مسدس اقعد اطخطخ بالشارع. مدرسة لل الحاجات الخاصة جنبك بالضبط. طب عادي بحطخطخ بصوت واطي. طيب يا اخوان هينا عم بعبي المسدس. دخل غاز بتمي. okay اظن انه full المسدس. طيب يا اخوان التحدي كالتالي حيكون. استنى. عم بخبط هناك كلهم. لا الصدى. okay ماشي شغال المسدس. طيب يا اخوان هلا بدي اشرح لكم ايش التحدي، هلا خلص جد، ها شوفوا هلا بدي اشرح لكم اياه. طيب يا اخوان هلا هذا التحدي ايش اللي حيكون؟ اذا بخسر بالتحدي لازم اعمل shout out ل 10 من ال comments اللي انتم كاتبينهم، اقرا 10 تعليقات، اذا خسرت لازم اقرا 10 تعليقات. اول شيء لازم اسويه، اخوي بيقف هون بكون ماسك ال spinner، انا علي اسوي اشياء قبل ما ال spinner توقف. اول ما اخوي يبلش ال spinner انا لازم على طول بنط بطلع هذا الموتور، بلبس الخوذه، بشغل الموتور وبضلني طالع، بضلني طالع بالموتور وبمشي هون هيك. انزل من الموتور، اركض اركض لهون، بلاقي مسدس على الارض، باخذ هذا المسدس ولازم اعين واطخ هدول البلالين، هدول 6، استنى قديش 6، انا لازم اطخ 5 منهم، بس اطخ 5 منهم ارجع انط على الموتور مرة ثانية واضلني راجع لعند البيت. هلا بفرجيكم. اوصل لعند البيت هون في قنينة مي هون، امسك المضرب هذا واخبط قنينة المي وهيك بكون خلصت. لازم اسوي هذا الحكي قبل ما اخوي يكون ال spinner تبعته وقفه. طيب يا اخوان هلا بنبلش التحدي. عد 1 2 3. لهوي، مش حاطط قنابل. كنت راح اخش بالزريعه. يلا okay ايمن مش راضي يروح على ال neutral، خلص يلا يلا. ولكم وين البلالين؟ طيب يا اخوان هذا هو التحدي، فيش وقعت الهاي وفقعوا كل البلالين. حلو، كل يوم خلينا نعيدها مرتين اعاده، ما بتنحسبها. ايش بدي اسوي؟ احكي اخوي نيجي نعيدها من اول وجديد. طيب يا اخوان هاي محاولة اثنين للتحدي، ونشوف اذا بخسر لازم اعمل 10 shout out، 10 تعليقات، واذا بفوز بعرفش بنشوف ايش بيصير. بس يلا هيك بالضبط. يلا اثنين ثلاث. لساتها عم بتلف وانا فزت بالتحدي. وبس يا اخوان هيك بنخلص التحدي، ان شاء الله يكون عجبكم. بعرفش هلا ايش نسوي، خليني بس اروح روق شوي، طلعوا المي عرق وبنرجع لكم. وبس يا اخوان هيك بكون خلص الفيديو تبع اليوم. حمودي في عندك اي كلمات؟ ان شاء الله يا اخوان تكونوا استمتعتوا بالفيديو، احنا جد استمتعنا واحنا بنسوي فيه، بس مع انه شفتوا الاشياء مش موضوعنا يا اخوان. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بالفيديو. فجرونا اللايكات هاي المرة، يعني جد تعبنا يا زلمة صح كلهم كلهم. في حدا عنده اي افكار لتحديات ممكن نسويها؟ اكتبوها ارجعونا بال comments، اكتبوا لنا اي تحدي بدكم ايانا نسويه، مش حنسويهم كلهم يعني، بس بنلاقي منهم. وبس يا اخوان ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بالفيديو. هاي المرة فجرونا لايكات هيك، ارجعونا 3000 4000 200000 بعرفش انتم، بس المهم اكبسوا ال like سهلة كثير يا اخوان. تحدي لإلك. ايش؟ من هلا لاخير الفيديو احكي نص السرعة بدون ما تحرك ايديك. طيب بس يا اخوان وان شاء الله تكونوا استمتعتوا بالفيديو، لا تنسوا تكبسوا like، جد لا تنسوا تكبسوا like. ليش عدتها مرتين؟ بس يا اخوان احنا صرنا نحكي اذا بخسر التحدي بعطي 10 shout out، بس انا فزت التحدي فلا بمزح، مع اني فزت التحدي بس حاعطي 5 shout out لهي الاسماء. زينة X 5 عشان امبارح شفتها بال comments تكتب اني ما حرد عليكي، هيني رضيت عليكي. وسعد ريبر و X وليد X سكر وكامل داوود عماير اكسبال وعماير اكسبال، كل حكينا اسماءكم. يسعد ربكم، شكرا على شكركم، شغلين notification، واللي بده notification shout out تبع بكره. هلا حنرجع هلا احنا بس اليوم عشان هيك كان في تحدي وهيك عملنا 5، بس حنرجع لواحد او اثنين باليوم. وبس اللي بده shout out تبع بكره، بس اللي عليك تشغل الجرس تبع notification اللي هو جنب كلمة subscribe، وتكتب لنا بال comment ساجد برود عشان اعرف انك شغلته. وبس اكتبوا لنا هيك كومنتات حلوة يا اخوان بال comments اليوم، وهيك ابقوا لنا like زبطونا بهذا الفيديو. وبس يسعد ربكم يا اخوان، شكرا كثير عشان كنتوا تحضروا الفيديوهات، وان شاء الله يكون عجبكم عشان عجبني انه عم بسويه. وبس يا اخوان لا تنسوا ترجعوا بكره لفيديوهات احلى من قبليها واحسن من بعديها واحسن من و 3 و 2 و 1.